ها اقول في مقطع قصيده بعنوان خديجه. خديجه سانظر بين البشر في عيناك فتصبح كل قصائد اشعاري في لهو الذوبان. لم اكتب قصيده شعري لانها اصبحت في الانهار وفي كفي يدي يدي. احببتك حبا احب بحب احب بحبك لك كل حيث كل. كم اكملت السير نحوك والسير نحوك قد اعاق تحركي. وكما احب كبيره كامله بد ايضا ان اموت من اجلك. كل الجفا في كل محبس كالعطل في كل يكفيك انك كنت صبر من هكي. ان ظل حبك مهلكي والله لومي اهلكي. احبك خديجه بكل حرف له معنى. كانت قصيدتي في فوق شجاري فاصبحت فوق جبالي فاصبحت فوق جدار قمري. الالف احبك اشتاق اليك كاشتياقات صباحاتي. احبك اهواك في نهر قلبي. امرت قلبا ينساك بحبك فتمرد ولم يستجب وقال ان القلب يهواك بتمناك. هيهات هيهات ان ياخذ قلب دون سواك. قصيدة شعري اكتبها فوق شجاري اقماري عيوني فابتسمت وجه السماء على مقلتاك فاصبحت في مقلتاك. قصيدتي وجهي قلبي تقلبات رمسي على قطعت قلبي قطعة. احببتك مثل الشتاء ومثل الربيع ومثل الانهار فاصبح صيف خريفك في مقلتاك. احببتك مثل العمل ومثل النجوم يا محبوبتي. اخر كلام يبقى حبك فوق شريحة الطيور. يبقى لحن الشعور يبقى هواك في عالمي وعالم خيالي.